أحمدك ربي كما علمتنا أن نحمد، وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد. وبعد، فقد انتهينا في اللقاءات السابقة بخواطرنا الإيمانية حول سورة البقرة. حين تكلمنا عن الرزق يظن كثير من الناس أن الرزق هو ما يتعلق بالأموال والنفعيات، فاللي عنده مال ينفق، اللي عنده خير من الأرض ينفق، اللي عنده، يقول له لا، الرزق ما انتفع به. فالقوة رزق، والعلم رزق، والحكمة رزق، والتواضع رزق، كل ما فيه حركة للحياة رزق. فلا تقل أنا ليس عندي مال لأنفق منه، عندك عافية تصدق بها على العاجز، أنفقها للعاجز. عندك حلم أنفقه للأخرق، عندك علم أنفقه للجاهل. إذن فمما رزقناهم ينفقون يستوعب كل أقضية الحياة وكل كمالات الوجود. حتى إن ذهبت إلى إنسان لا يحسن صنعة شيء فاصنعه له لأنك تجيده. يبقى إذن إجادة الأشياء رزق أيضا. ثم بعد ذلك نشاهد أن الله جاء بصنف آخر من الإيمان. ما هو الصنف الآخر؟ والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. كلمة وما أنزل من قبلك لم تأتي في وصف المؤمنين الأولين. نعم، لأن الإسلام إنما جاء ليواجه صنفين من الناس. الصنف الأول صنف كافر بالله، لا يؤمن بإله ولا يؤمن برسول مبلغ عن الله. هؤلاء هم كفار مكة. ولكن في المدينة، لأن السورة مدنية، جاء صنف آخر هم أهل الكتاب، يؤمنون بالله ويؤمنون برسل عن الله وبكتب عن الله. والإيمان الإسلامي لا بد أن ينتظم النوعين معا. لماذا؟ ربما ظن أهل الكتاب أنهم على صلة بالله، يؤمنون به ويتلقون منه كتبا ويتلقون منه رسلا، فذلك كاف. نقول لا، الإيمان الإسلامي جاء ليواجه المعسكرين جميعا حتى يكون الدين كله لله. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. نلاحظ أن هنا كلمة وبالآخرة. لماذا؟ لأنك إن تصفحت التوراة التي هي كتاب اليهود الذين يعايشون الإسلام في المدينة ويتولون كبرهم في خصومة الإسلام، مع أنهم كانوا يستفتحون به من قبل على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. أخذوا الأمر المادي في كتبهم، فإن قرأت التوراة أو قرأت التلمود لا تجد شيئا عن اليوم الآخر. فكأن الله أكد الإيمان باليوم الآخر، لأن الذين يقولون إننا آمنا بالله وآمنا بكتب وآمنا برسل لا يلتفتون إلى اليوم الآخر. فلو لم يجئ ذلك ربما كان ذلك موافقا لما عندهم. والإسلام يريد تصورا كماليا ينتظم كل شيء، من الإيمان بالله قمة ابتداء إلى الإيمان باليوم الآخر قمة انتهاء. هنا يريد الحق سبحانه وتعالى أن يصف الذين آمنوا أولا والذين آمنوا ثانيا. قال أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك من هم؟ الأولين أم الذين آمنوا ثانيا؟ عندنا صنفين من الإيمان: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم
ينفقون، هذا صنف. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وبما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، هذا صنف آخر. أولئك تعود إلى من؟ تعود إلى مجموعهم، يعني الاثنين. طيب لما كان أولئك على هدى من ربهم يقول وهم المفلحون، إنما قال ثانيا وأولئك هم المفلحون، يبقى فيه أولئك إلى مكان وأولئك إلى مكان آخر. نقول له صادق، هل الوصفان في أولئك على هدى وأولئك هم المفلحون متحدين؟ الخبر مختلف. أولئك على هدى، والهدى هو الدلالة الموصلة للمطلوب، وأولئك هم المفلحون هل هي الدلالة ولا الغاية المطلوبة؟ الغاية المطلوبة. يبقى هم على هدى فوصلوا إلى الفلاح، يبقى الأول دلالة موصلة إلى المطلوب، والثاني غاية وهو الفلاح. طيب الأولين لهم الدلالة فقط وليست لهم الغاية، والثانيين لهم الغاية وليست لهم الدلالة، ولا الاثنين لهم الدلالة بالهدى ولهم الغاية بالفلاح؟ الاثنين. الله، يبقى إذن أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون يجب أن تكون لمن؟ للصنفين معا. وإن أردت أن تجعل لصنف إشارة ولصنف آخر إشارة فتلك من بلاغات القرآن. بلاغات القرآن حين يأتي لأمرين، كل أمر له حكمان، يقوم يأتي في الأمر الأول بحكم ويتركك تستنبط الأمر المقابل له في الحكم الثاني، يعني يعمل عكسية. زي إيه يعني؟ مثلا يقول قد كان لكم آية في فئتين التقتا. لما التقى الكفار مع المؤمنين في الحرب يبقى في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله. أي الفئات هي التي تقاتل في سبيل الله؟ أي الفئات هي؟ المؤمنة. كأنه قال فئة ايه؟ مؤمنة تقاتل في سبيل الله، وأخرى كافرة. الله، يبقى تقاتل في سبيل ايه؟ لازم في سبيل الشيطان. يبقى كأن توسعة الآية ايه؟ لقد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة مؤمنة تقاتل في سبيل الله وفئة كافرة تقاتل في سبيل الشيطان. ادي الكلام. لم يشاء الله ان يكرر وطرق للذهن ليتوقد حين يتلقى كلام الله، ما يتلقاش كده الا بتوقد عشان يعرف عطاءات القرآن. ما حبش يجيب دي، وحب الاذهان تتنبه علشان تتدبر القرآن. وده بيسموه في اللغة بيسموه احتباك، علشان يعلمنا ايه؟ يعلمنا ازاي نتلقى الايه؟ القرآن. مثلا حين نسمع قول الحق سبحانه وتعالى بيعلم الرسول يقول قل لهم، هم يقولون انك افتريت القرآن، قل لهم ان افتريته فعلي اجرامي. كلام سليم. ان افتريته فعلي اجرامي وانا بريء مما تجرمون. طب ما دام هو افتراه يبقى اجرامهم جي منين؟ إيه؟ بيقول ان افتريته فعلي. طب تيجي ليه وانا بريء مما تجرمون؟ ده هم ما اجرموش ولا حاجه. كأن المسألة يقول الله فيها، شوف بيحود الذهن انه يلتقط. يقول ايه؟ الامر امران، اما ان اكون افتريته او لا اكون افتريته. فان كنت قد افتريته فعلي اجرامي وانتم براء منه، مش كده؟ طب وان لم افتره وانتم مجرمون. الله، يبقى اذا في فريقين.
يبقى اذا دي احتباك. فجاب ايه؟ ان افتريته فعلي اجرامي فكأنك تفهم وانتم بريئون. خلاص. وان لم افتره انا بريء وانتم المجرمون. يبقى اذا جاب المحذوف هنا مقابله في المحذوف هناك احتباك، ليعود العقل ان يستقبل الايه؟ الانسان القرآن، ويعي ان فيه محذوفات استغنى الله عن ذكرها تربيبا للذهن ان يتوقد فيلتقط. لما تيجي مثلا في حاجات كتير تلاقيها ايه؟ محذوفة، الذهن هو اللي ايه؟ هو اللي يجيبها. لما يجي يقول له ايه؟ اذهب بكتابي هذا فألقه اليهم، مش كده؟ ثم تول عنهم فانظر ماذا ايه؟ يرجعون. على طول كده قالت يا ايها الملأ اني القي الي كتاب كريم. ده ذهب الهدهد واخذ الكتاب وراح ووداه الله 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 كتير انحذف كل الكلام ده. اذهب بكتابي هذا فألقه اليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. على طول كده قالت يا ايها الملأ اني القي الي كتاب كريم، لان دي يبقى سرد لا لزوم له، لان العقل الواعي سيستنبطه من ايه؟ اذا فقول الله اولئك على هدى من ربهم وصف للاولين ومعهم هم المفلحون. خدناها منين؟ من المقابل الثاني. والتانيين برضو والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل اولئك هم المفلحون، اولئك على هدى من ربهم وايه؟ وهم المفلحون ايضا. فكأن اولئك للاول جاءت على هدى وتركهم مفلحون لدلالة الثاني عليه، وحذف من الثاني على هدى ودلت الاولى عليه. فكأن الله قال الطائفة المؤمنة الاولى على هدى من ربهم وهم المفلحون، والطائفة الثانية على هدى من ربهم وهم المفلحون. اذا ما الا في انه عمل العملية دي وجابهم ويا بعض. ما قالش الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون، وبعدين يقول ايه؟ والذين يؤمنون بما انزل اليكم، ويجيب لهم برضو الخبر بتاعه. ليه لحم الخبرين مع بعضهم؟ علشان نعرف ان ما فيش فيه بقى بعد الاسلام ايمانان، بل هو ايمان واحد يترتب عليه جزاء واحد وسيلته هدى وغايته فلاح. لو نظرنا الى التكليفات اللي هي الدلالة الموصلة الى المطلوب اللي احنا بنسميها الهدى ده، تجد ان الله رفع المهتدي على الهدى. يعني الهدى مش جاي يستذلك، الهدى جاي يرفعك، لان في ظاهر الامر ان الهدى يقيد حركتك. فقال لا، انت على الهدى، وعلى تفيد ايه؟ الاستعلاء. زي ما تقول انت على الجواد، انت على الدابة، انت على السطح، يبقى على تفيد ايه؟ على تفيد العلو. فكأن المهتدي حين يلزم نفسه بالدلالة على الغاية الموصلة للمطلوب لا يستذل للهدى، ولكنه يرتفع على الهدى، والهدى يصبح تحت امرته في ان يوجهه الى الخير. لكن الضلال يعمل ايه؟ الضلال يغلفك فيه، يحبسك فيه. ولذلك شوف المقابلة، وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. في العلو في الهدى يفتنك، يقول لك المنهج وإن قيد حركتك فإنما جاء لإعزازك ولعلوك وسمو مقامك، أن تأخذ من بشر تشريعا أو تأخذ من ذاتك حكما، ولكنه يرتفع بك إلى أن تتلقى عن الله. أدي على أولئك على هدى. ولكن في الضلال قال إيه؟ في، وفي دي تدل على الظرفية المحيطة. شوف الشيء في الشيء، الشيء في الشيء يعني أن الشيء إيه؟ مظروف. دي اللي ربنا قال عليها في آية أخرى أحاطت به خطيئته. أحاطت به
لا يستطيع أن يتململ منها لأنه مظروف في الضلالة، وما دام مظروف في الضلالة فلا يمكن أن يأتي له منفذ ينفذ به عن الضلالة. الضلالة حكمته، وما دامت حكمته هذا الحكم وغلفته ذلك التغليف فلا يمكن أن يصل إلى هدى مطلقا. الحق سبحانه وتعالى حينما قال أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اختار لفظا عليه دليله. معنى مفلح يعني ايه؟ معناها العام الفائز، أولئك هم الفائزون، ده كلام على الأول. إنما الاشتقاق بتاعها اشمعنى ما قالش هم الفائزون ليه؟ ما كان يقول هم الفائزون، أما جايب هم المفلحون ليه؟ لأن الفلاح والفلح والمادة كلها مأخوذة من شق الأرض للبذر، ومنه سمي الايه؟ الفلاح. الفلاح الذي صنعته شق الأرض للبذر. الله، طب وجاب دي ليه يعني؟ اشمعنى دي جابها عشان الآخرة كده؟ أم قال لك لأنه يريد أن يأتي مع الشيء دليله. وهناك فارق بين أمر يخبرك به غيبا وأمر يستدل به مشهدا. الله حين يأمرك أوامره يقيد حريتك. كنت تحب أن تختار ما تحب، فجاء التشريع فقال لك افعل ولا تفعل. أنت تظن أن ذلك تقييد لك في حركة الحياة يضرك ويقلل عليك الجدوى، لأنه أخذ منك شيئا، أخذ حرية حركتك في الاختيار، لأنه حين يقول لك افعل معناها أنه ضيق عليك أن لا تفعل، وحين يقول لك لا تفعل ضيق عليك أن تفعل. وواضحة قوي في إنه لما أقول لك زكي من مالك بتنقصه شوية، هو في ظهره إنه بينقص. يوم الحق سبحانه وتعالى لما يقول لك إن قيدت حركتك التكليفية بقولي لك افعل بحيث لا تقدر أن لا تفعل، وبقولي لك لا تفعل بحيث لا تقدر أن تفعل، لا تظن أن ذلك تقييد، وإنما هو تربيب لفائدتك. لماذا؟ التربيب للفائدة معناه أن تكسير الفائدة، لأن كما قلت سابقا حين يأمرني الله أمرا أأمرني وحدي أم أمر المؤمنين جميعا؟ فحين يقول لي كما أقول دائما لا تسرق، هل قال لي وحدي لا تسرق فيكون قد حدد حركتي؟ لا، ده قال للناس جميعا لا تسرقوا من فلان. يبقى مين اللي كسبان بقى؟ أنا ولا غيري؟ أنا اللي كسبان، لأنه قيدني وأنا واحد، وقيد من أجلي ملايين الناس. يبقى إذن ربط ولا ما ربطش؟ يوم لما يجي يقيدك بالتكليف يقول لك أنا حين أقيدك بالتكليف أنا أريد أن أضمن لك الفلاح، أن تكون الفائز، تكون المنتصر، أن تكون صاحب المغنم. إزاي؟ أم جاب كلمة من مادة فلحة، الفه واللام والحاء. حين ترى مادة فلحة في اللغة تجد هي إيه؟ شق الأرض وإهاجتها بالحرث، وتؤدي معنى القطع. إن الحديد بالحديد يفلح، يقطع يعني يشق برضه. إذن فكلها معنى إيه؟ حركة تستدعي شق متلازم جامد، مش معناها كده؟ فإن كانت الأرض الصمة دي بنشقها علشان نرمي فيها الإيه؟ البذر. إحنا حين نشقها ونرمي فيها البذر، العملية دي يمكن الفلاح كان بيعملها تقليدا، لأنه وجد آباءه والذي أخذ عنهم هذه الحرفة بيعملوا كده، ورأوا أنهم إذا ما جاءوا ببذرة وزرعوها في أرض جامدة ما تنبتش النبات اللي مؤدي إلى الثمرة المرجوة، تطلع هزيلة. يمكن ما يعرفوش لماذا هو عملها كده تقليدا،
طب بالله لما يكون عملها تقليدا، ده قلد ده وده قلد ده وده قلد ده وده قلد ده لحد ادم يا شيخ. طب وادم عملها قلد مين؟ ادم لما عملها قلد من؟ ده هو البداية في الوجود. يبقى اذا قد علم من الله كما علم الاسماء. يبقى كل شيء في الوجود اصوله معلمة من السماء، لان الله لا يخلق ادم ليباشر مهمة في الارض الا اذا علمه كيف يزاوله ولو بداءات هذه المهمة. وبعدين جينا بالقرون بقى اللي اتقدمت، عرفنا ايه ليه الحكايه بتاعت شق الارض ونرمي الزرع ولازم نحرط، لازم ايه؟ وليس للفلاح عمل الا ان يحرس ويرمي البذر، ملوش دعوه بقى. الفلاح ما بيقعدش للعناصر بقى يجمعها عشان ايه؟ تدي للنبات، ولا له دعوه بالحكايه دي. هو ايه؟ يحرط ويرمي الايه؟ ويرمي البذر. ولذلك انصفه ربه، قال له اياك ان تغتر بحركتك في الحياة لتقول انا ازرع، كن صادقا وكن واقعيا وقل انا احرس فقط. افرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه ام نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما. الله، يبقى انصف ملوش الا ايه؟ انه يحرس. اذا فالفلاح لا عمل له الا ان يفلح الارض يشقها، ما يعرفش ليه بيعمل العمليه دي. انما بعدين عرفنا الذي قدر كل شيء وهدى كل شيء، عرفنا ليه بنعمل العمليه دي. طب وربنا جاب حكايه المفلحون دي والفلاحه وجاب لماذا؟ عشان يدينا الامر الغيب في الاخره، فائزون في الاخره. يقول انا جايب لكم دي مثل حي قدامكم ومحسوس. ازاي؟ قال لك التكليف يضيق عليك، وانا احب ان اعلمك ان التكليف يوسع عليك، لان التكليف وان ضيق عليك في الفانية فسيعطيك في الباقية. واضرب لك مثل باللفظ ده، مفلح وفلاح. الارض حين ترمي فيها بذرة اتعطيك بذرة؟ حبة انبتت ايه؟ 7 سنابل في كل سنبلة 100. يبقى انت ضحيت بحبة واحدة علشان تاخد ايه؟ 700 حبة. اذا كانت الارض وهي المخلوقة تهبك اضعاف ما اعطيت لها، فكيف بالخالق الا يعطيك اضعاف ما اعطيته له؟ هذا هو السبب في ان الحق سبحانه وتعالى يقول اولئك هم المفلحون، عشان يلفتني بمادة الفلاحة ومادة الفلاح الى شيء موجود بالفعل. اذا فان اخذ التكليف منك شيئا فانما جاء ليعطيك اشياء. فلا تقل ان الارض اخذت منك حبة، ولكن قل اخذت مني الان حبة لتعطيني بعد ذلك 700 حبة. يبقى اذا مفلحون جاء بدليلها، اولئك على هدى من ربهم واولئك ايه؟ هم المفلحون. الصنفان الايمانيان، الصنف الذي جابهه الايمان اول الامر بوجود اله ورسول مبلغ عن الاله وهم كفار مكة، والصنف الثاني الذين يؤمنون بإله وبرسول وبكتب، ربما ظنوا انهم يكتفون بذلك، فشاء الله ان يبين ان الايمان جاء ليهيمن على الجميع. ذلك هو الصنف الايماني. لا يقال ايمان بشيء والتزام بمنهج من اله امنت به الا اذا كان المنهج يحقق لك خيرا ويدفع عنك شرا. حين ياتي الايمان ليدفع عنك شرا ويحقق لك خيرا، يبقى لا بد
ما دام الايمان قد طلب يبقى لازم في الشر بيحارب الايمان. لو لم يوجد شر يحارب الايمان اكان هناك ضروره للايمان؟ اذا فالتزام الانسان بالايمان ليقي نفسه ويقي عالمه من شرور مقابل الايمان، وهو ايه؟ وهو الكفر. يبقى الامر الطبيعي ان ياتي الصنف المقابل للمؤمنين وهم الكافرون. الكافرون دول قسمين: قسم كفر بالله اولا ثم استمع الى الوحي واستمع للهادي الجديد فابتدأ يلتفت الى ذلك الهادي الجديد، الفطرية بتاعته استجابت. وصنف اخر كابر وعاند. غير المعاند يجب ان تفهم انه ليس له حظ في الكفر، ولكن اللي له حظ في الكفر المستفيد من الكفر، والذي يأتي الإيمان ليعطل عنه هذه الفائدة. يبقى الذي يقف أمام الإيمان هم المستفيدون من الكفر. المستفيدين من الكفر هم اللي حاربوا الإيمان. إنما ناس كانوا كافرين ما يعرفوش إله، ثم سمعوا إن في إله وشيء دخل عقلهم وإله بيأمر بالرحمة ويأمر بالعدل وبيأمر بالتواصل وبيأمر بالمساواة، بيأمر بيه كله. اللي ملوش مصلحة ما الذي يمنعه أن يؤمن؟ يبقى الذي يلد في الكفر إنما هو المنتفع بالكفر. ولو لم يوجد منتفع بالكفر لما تأصل الكفر في الناس. كيف؟ الكفر معناه الستر. اولا احنا قلنا سابقا ان ذات اللفظ وهو كافر او كفر او كفر، يمكن تذكروا ان انا قلت ان لفظ الكفر مؤمن. لفظ الكفر مؤمن. يعني ايه لفظ الكفر مؤمن؟ لان معنى كفر اي ستر. كفر بالله يعني ايه؟ ستر وجود الله. طب الذي يستر وجود الله يبقى وجود الله كان موجود وهو ستر ولا لا؟ اذا فالستر طارئ على الوجود. اذا فالاصل هو الايمان، وجه الكفر يستر ايه؟ يبقى كلمة كفر نفسها فضحت الكافرين، لانه لا يقال كفر الا اذا كان هناك شيء موجود ثم سترناه. فكأن الأصل الفطري الإيمان، ثم طرأ الساتر من الكفر لغفلة الناس، ولأن الإيمان بيضيق على ذي السلطان وأصحاب السيطرة وأصحاب الاستغلال وأصحاب الاستعلاء، فابتدأوا يستروا الإيه؟ يستروا الإله ويستروا الإيمان. إذن فاللفظ في ذاته يدلك على أن الإيمان أسبق. والإيمان أسبق دي قضية منطقية. ليه؟ لأن الخلق الأول وهو آدم الذي خلقه الله بيديه ونفخ فيه من روحه وأسجد له الملائكة وآتاه المنهج، كل ذلك أمر مشهدي. يبقى الكفر لسه ما جاش. الكفر كان بيداعب في آدم بواسطة إبليس. كان المفروض طبعا ان ادم قعد يلقن ابنائه، وبعدين بمرور الزمن جاءت الغفلة، وبمرور الزمن وجد كثير من الناس ان الايمان يقيد حركتهم، فابتدأوا يعملوا ايه؟ يكفروا. لكن العاقل لما يسمع كلمة كفر دي كان يجب يتنبه ويعرف انها ده مقلب في الانسان. اكفر ازاي؟ طب وانا اشارك في من ستر موجودا؟ كيف أشارك في من ستر موجودا؟ ولذلك ربنا نبهنا في السورة نفسها وحيقول لنا كيف تكفرون بالله. قولوا لنا انتوا كفرتوا بالله ازاي؟ ما يقدروش يجاوبوا ابدا الا اننا سترناك يا رب. يبقى دي ايمان ولا مش ايمان؟ يبقى ده الايمان. يبقى اقول لهم لما يجي يقول لهم ياخدهم كده يقول لهم كيف تكفرون بالله
هيقولوا سترنا وجوده، وهل يستر الا الموجود؟ يبقى موجود. يبقى كيف تكفرون بالله؟ دي فيها ايه؟ فيها عين الاستدلال على الايه؟ على الايمان. الانسان نظرا لان الله سخر له ما في الارض جميعا واستجابت له طبائع الاشياء، يفعل في كذا فينفعل له، بمرور الزمن ظن ان له اصاله وسيطره على الكائنات، ولذلك عاش وفي ذهنه قوة الاسباب وهو فاعلها، فلم يلتفت الى المسبب الحقيقي. وهذه تلمحها في قول الله سبحانه: كلا ان الانسان ليطغى ان رآه استغنى. ساعة ما يستغني يظن ان الاشياء منفعلة له بذاته. اذا فالذي يتعب الكون هي استيقاظ النفس نحو ذاتيتها، استيقاظ النفس نحو ذاتيتها. نقول له يا غبي ما تستيقظش ابدا نحو ذاتيتك، لانك انت لو فهمت حتى معنى ذاتية يعني ايه شيء ذاتي. الشيء الذاتي هو ما كان بذاتك لا بغيرك، ولا يتخلف ابدا. الامر الذي بالذات لا يتخلف، انما الامر الذي بالغير هو الذي يتخلف. لو انك انت بصيت لكلمة ذاتيتك دي التي نظرت اليها وغرتك واطغتك، كنت تفهم ان كلمة ذاتية دي مهدومة بالنسبة لك، لان كلمة ذاتية معناها ان لا تكون محتاج لغيرك وقائم بذاتك كده، وانت شاهدت نفسك لا ذاتية لك، متغير ومحتاج لمعونة ابوك وامك تشخخك وامك تاكلك وتسحبك وتشيلك على كتفها، الله، ولا تقدرش تقوم تجيب لنفسك الطعام وهي اللي تجيبه لك. اذا الذاتية ممتنعة اصالة في بدئك. واذا ما اخذت شيئا يطغيك بان لك ذاتية وبلغت رشدك وبلغت قوتك ونضجك واصبحت الاشياء تستجيب لك واصبحت تعين غيرك بعد ان كنت تعان، ربما غرتك هذه الفترة. فانظر الفترة الآتية في مقابلك، وهو انك ستصير الى طفولة اخرى لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وبرضه عايز بعدين اللي ياخد بايدك واللي يقعدك، وان طال بك العمر عايز برضه اللي يقعدك تخطئ حاجتك، وان طال بك العمر يمكن عايز اللي ياكلك الله. اذا فقوس انعدام الذاتية كما بدأت به برضه تنتهي اليه. وايضا وهب انك في متوع قدرتك وفي متوع قوتك برضه الذاتية ممتنعة، لانك انت تبقى كده في شبابك وبعد ذلك تلتفت تلاقي حاجة جت كده مرض ولا بتاع، انتهت الذاتية خالص واصبح لا حول لك ولا قوة ابدا. وربنا عامل الصور دي ليه؟ يجي للشاب يمرضه، للشاب مثلا يميته، للشاب يقول لك علشان تندك عقيدة الانسان في ذاتيته. وما دام تندك عقيدة الانسان في ذاتيته يبقى يذكر دائما افتقاره الى سواه. وما دام مش هو وحده سيفتقر الى ما سواه، بل غيره من مكررات الناس يفتقرون ايضا، يعلم انهم جميعا مفتقرون الى غير مفتقر الى احد، حق سبحانه وتعالى. يبقى اذن الذاتية يجب انها تنعدم. فالكافر يريد ان يحافظ على ذاتيته، والمؤمن ايضا يريد ان يحافظ لا على ذاتيته الاصيلة بل على ذاتيته الوكيلة عن الاصيل، ذاتية الخلافة. وما دام الاثنين بيبحثوا عن ذاتيتهم، بس دي نظرة حمق ودي نظرة حق، يبقوا لازم متقابلين في الوجود.
وما دام متقابلين في الوجود يبقى الحق حين يعرض الطوائف بالنسبة لمنهج الله لازم يعرض مؤمنين ويعرض ايه؟ ويعرض كافرين. وإن شاء الله إلى لقاء آخر نستوعب ما يفتح الله به علينا. بارك الله فيكم وإلى لقاء آخر إن شاء الله.